نستمروا على لا فيديو اللي فاتت. لا فيديو اللي فاتت كنا صوبنا كملنا شي شويه في لو كور وهضرنا على ليكزامبل 1 ودابا غادي نشوفوا ليكزامبل 2. اذا اللي ما شافش لا فيديو اللي فاتت ولا الفيديو اللي قبل يمشي يشوفهم باش غادي يتبع معنا. اذا ليكزامبل 2 عطانا لا فونكسيون اكزامبل 2 toujours quoi étudier la monotonie de la fonction f sur son domaine de définition, puis déterminer les extréments de f. Il donne f de x c'est x sur x comparé plus x plus 1. La première chose, on doit définir, on doit déterminer l'ensemble de définitions de f. Il donne l'ensemble de définitions de f. Il donne l'ensemble de définitions de f. إذا شنو هي l'ensemble de définitions de f؟ إذا فين عندي fonction rationnelle، يعني فيها نيميراتور ودينوميناتور، فيها بسط ومقام. إذا ملي كتكون عندي شي دالة فيها البسط والمقام، إذا خاص المقام يكون كيخالف الصفر. إذا المقام doit être non nul, différent de 0. إذا d de f c'est x appartient à R à condition que ou tel que المقام اللي هو x أس 2 زائد x زائد 1 خاصها تكون كتخالف 0. إذا شنو غادي نمشيو نديرو حنا؟ غنمشيو نحلو المعادلة، نمشيو نشوفو وقتاش هادي وقتاش x أس 2 زائد x زائد 1 وقتاش كتساوي 0. وقتاش كتساوي 0. إذا نمشيو نحلو المعادلة، إذا x أس 2 زائد x زائد 1 كتخالف 0. نعطيكم مثال، مثلا كون كانت عندك معادلة سامبل، مثلا كون كانت عندك f de x هي جوج x على 3x ناقص 5. إذا شنو غادي تقول لي بالنسبة لهاد الدالة هادي؟ غتقول لي بأن d de f c'est quoi d de f؟ c'est x appartient à R à condition de quoi؟ المقام، شكون هو المقام هنا؟ هو 3x ناقص 5، يعني 3x ناقص 5 خاصها تكون كتخالف 0. جميع لي x ممكن كاع لي x اللي كاينين في R هما عبارة عن كاينين في مجموعة التعريف ديال الدالة f، ولكن بشرط أن هاد لي x كيفاش خاصهم يكونوا؟ خاصهم يحققوا أن 3x ناقص 5 معناها خاصها تكون كتخالف 0. أنت شنو كدير؟ كتمشي كتحلها كمعادلة، تحل هادي كمعادلة، ديما ملي كتكون عندك تخالف أنت حلها كمعادلة. إذا نحلو هادي كمعادلة، معادلة سامبل، يعني إذا 3x كتساوي 5 إذا x كتساوي 5 على 3. إذا أنت شنو لقيتي دابا؟ لقيتي شكون هو إكس، لقيتي إكس اللي من أجلو شحال هو إكس؟ لقيتي 5 على 3. لقيتي إكس اللي من أجلو 3x ناقص 5 كتساوي 0. أنت لقيتي القيمة ديال إكس اللي من أجلها، التي من أجلها عندك 3x ناقص 5 كتساوي 0. وأنت شنو بغيتي في لا كونديسيون ديال اف؟ بغيتيها تكون 3x ناقص 5 كتخالف 0. إذا شنو غادي دير؟ شنو هي مجموعة التعريف؟ شنو هي د دو اف؟ هما جميع الأعداد، هي ار كاملة، ولكن حيد منها هاد 5 على 3. حيد منها ار كاملة، مجموعة ار كاملة، جميع الأعداد الحقيقية. سوف كوا؟ سوف موان. سوف كوا؟ سوف 5 على 3. 5 على 3 ما داخلاش في مجموعة التعريف. علاش؟ حيت 5 على 3 كتكون عندي من أجلها كتكون عندي 3x ناقص 5 كتساوي 0. وانا شنو بغيت؟ 3x ناقص 5 تكون كتخالف 0. بغيت المقام يكون كيخالف 0. إذا شنو هما الخطوات؟ كتمشي كتحل هادي، كتحلها على شكل معادلة. هادوك الحلول اللي خرجوا لك، هادوك الحلول الحل، ولا ممكن تكون عندي حل، ممكن يكون عندي جوج حلول على حسب المعادلة اللي عندك. هادوك الحلول اللي خرجوا لك شنو دير لهم؟ تحيدهم منين؟ تحيدهم من R، تحيدهم من المجموعة R. إلا خرجوا لك جوج الحلول شنو غادي دير؟ غادير مثلا خرجوا لك جوج الحلول 7 و 9، غادي دير R ناقص ما عدا 7 و 9 بين اللامتين 7 بوان فيرغول و 9. خرجوا لك 3 الحلول، غدير R ما عدا دوك 3 ديال الحلول. إلا ما خرج لك حتى شي حل،
خرجت لك هنا الحل ديال هاد المعادله، خرج لك مجموعه فارغه ما كاينش عندها حل. اذا شنو هي مجموعه التعريف؟ اغ كامله ما تنقص منها حتى شي حاجه، اغ كامله. صافي متفقين؟ اذا هادشي هادي الخطه، هادي الفكره اللي كنديرو هنا. غنمشيو نحلو هادي كمعادله، اكس أس 2 زائد اكس زائد 1 تساوي 0. راح نحلوها كمعادله. باش نحلو هادي المعادله من الدرجه الثانيه، يعني ماشي معادله من الدرجه الاولى، معادله من الدرجه الثانيه راح نحلوها بدلتا. دلتا يعني ا أس 2 ا هو ب هنا، اذا نحطو ا ونحطو ب. اذا شحال هي ا؟ نحطهم جنبا، ا هي 1 ب هي 1 هي اللي مضروبه في اكس، و ا هي اللي مضروبه في اكس أس 2 حتى هي 1، و سي شحال كيساوي 1. اذا يلاه دلتا هي شنو؟ دلتا سي ب أس 2 ناقص 4 ا سي. ب هي 1، اذا 1 أس 2 ناقص 4 في ا اللي هي 1 سي اللي هي 1. اذا دي كتساوي 1 أس 2 اللي هي 1 ناقص 4 في 1 في 1 اللي هي ناقص 4. 1 ناقص 4 اللي هي ناقص 3 اصغر من الصفر. شنو لقينا؟ لقينا دلتا اصغر من الصفر. واش هاد المعادله عندها حل؟ في حالة إلا كانت دلتا أصغر من زيرو، إذا المعادلة ليس لها حل. إذا شنو نقولو هنا؟ دلتا أصغر من الصفر، ألوغ l'équation ديالها l'équation n'admet pas de solution. l'équation ما عندهاش حلول، بيسكو ما عندهاش حل هاد المعادلة هادي. إذا شنو هي مجموعة التعريف؟ شنو قلت لكم؟ في حالة ما كانش عندها حل. إذا شنو هي دي دو اف؟ واش هاديك اغ نقص منها شي حاجة؟ بحال قبيله هاد المعادلة هادي لقينا عندها حل وحيد، يعني اغ ناقص داك الحل الوحيد. كون كان عندها جوج الحلول كنا نديرو اغ ناقص دوك جوج الحلول. هنا واش عندها شي حل؟ هاد المعادلة ليس لها حل. ما عمرها تكون هاد المقام اكس أس 2 زائد اكس زائد 1 ما عمرو يكون كيساوي زيرو. حيت مشينا حلينا المعادله تساوي زيرو وما لقينا عندها حتى شي حل. اذا المقام ما عمرو كيكون منعدم. اذا شكون هما لي زيكس اللي كاينين في ا بحيث المقام يكون كيخالف زيرو؟ جميع لي زيكس، جميع الاعداد من ا. اذا دي دو اف شنو كتساوي؟ كتساوي ا كامل، يعني ا كامله من مولا انفيني حتى بلس لانفيني. فوالا. ديما انا كنبغي مجموعه التعريف، ديما كنبغي نكتبها على شكل مجال. دابا غنمشيو نهضرو على لي ليميت. غنهضرو على لي ليميت aux extrémités de D2F. يعني النهايات عند محدات مجموعة التعريف. إذا شنو هي أول نهاية؟ شنو هما المحدات بعدا؟ ليميت ديال اف دو اكس و اكس طون فيغ موان انفيني. شكون هي اف دو اكس هنا؟ شنو هما المحدات؟ المحدات ديال دي دو اف. شنو قلنا لي زيكستريميتي دو دي دو اف؟ هما المحدات، هما الحدود، هما لي بورن ديال المجال ديال مجموعة التعريف. مجال التعريف شنو هما المحدات عندنا؟ كاينه موان انفيني وكاينه بلوس لانفيني. هادو هما المحدات اللي عندي. إذا نمشي نحسب لا ليميت دو اف دو اكس فون اكس طون فيغ موان انفيني ايكال سي لا ليميت quand x tend vers moins l'infini de f de x, c'est quoi f de x? C'est x sur x au carré plus x plus 1 égale. عندي هنا ليميت ديال فونكسيون راسيونيل، شي حاجه مقسوم على شي حاجه، بولينوم مقسوم على بولينوم. هادي سي اون فونكسيون راسيونيل. والليميت فاش في لانفيني شنو كنمشيو كنديرو؟ كناخدو اكبر اس مقسوم على اكبر اس. صافي كنحتفظوا اكبر اس على اكبر اس. اذا شنو هو اكبر اس؟ اذا كتساوي هذه الليميت كون اكس طون فيغ موان انفيني. شكون هو اكبر اس هنا؟ هو اكس في البسط مقسوم على اكبر اس في المقام هو اكس أس 2. فوالا. اذا نشوفو واش باين ليا الصوره. اذا نزيد واحد السطر هنا. اذا اكال ليميت كون اكس طون فيغ. بان لي انني ممكن نختزل تما اكس مقسوم على اكس أس 2. خدينا اكبر اس على اكبر اس. دائما بولينوم على بولينوم خذ اكبر اس على اكبر اس. اذا نختزلو اكس تما تبقى لي واحد فوق على اكس. اذا شحال كتساوي واحد على اكس كون اكس طون فيغ موان انفيني؟ لا ليميت دو سا كون اكس طون فيغ موان انفيني نعوضو اكس موان انفيني. واحد مقسوم على لانفيني، واحد مقسوم على موان انفيني سي زيرو. وبالضبط سي زيرو موان.
سي 0 موان. ديما دير التدقيق الا كان عندك ممكن دير التدقيق دير التدقيق. واحد على موان انفيني، واحد على لانفيني هي زيرو. عدد ماشي واحد، عدد على لانفيني سي زيرو. 5 على لانفيني هي زيرو، 10 على لانفيني سي زيرو. اي عدد مقسوم على لانفيني يعطيني زيرو. صافي، اي عدد مقسوم على زيرو على لانفيني يعطيني زيرو. تما دابا كتبقى لك الاشارات واحد بوزيتيف على موان انفيني اللي هي نيجاتيف، بوزيتيف على نيجاتيف سي نيجاتيف. اذا واحد على موان انفيني سي زيرو، وبالضبط سي زيرو موان. زيرو سالب، يعني تعطينا ناقص 0.000، ماشي تعطيني زيرو، تعطينا 0.0 شي حاجه قريبه لزيرو، ولكن هذاك الزيرو سالب ناقص 0.000. اوكي، اذا واحد على موان انفيني سي زيرو موان. اذا حنا لقينا لا ليميت فاش في موان انفيني، دابا نمشيو نشوفو لا ليميت بلوس لانفيني. اذا لا ليميت دو اف دو اكس quand x tend vers plus l'infini égale, c'est la limite quand x tend vers plus l'infini. عندنا جوج محدات، عندنا المحد moins l'infini والمحد plus l'infini. ديال f de x c'est x sur x au carré plus x plus 1 qui est égal. تانا نفس الشيء ليميت بلوس لانفيني ناخذ اكبر اس على اكبر اس، حدوديه على حدوديه. سي لا ليميت quand x tend vers x plus 2 quand x tend vers plus l'infini. اختزلوا اذا سي لا ليميت quand x tend vers plus l'infini c'est 1 sur x اللي كتساوي شحال؟ واحد على بلوس لانفيني، حيت x نعوضوها بلوس لانفيني، واحد على بلوس لانفيني عدد على لانفيني سي زيرو، وبالضبط زيرو بلوس. اذا واحد على بلوس لانفيني سي زيرو بلوس. اذا حنا لقينا النهايات عند المحدات، لقينا لي ليميت دو اف اوز اكستريميتي دو دي دو اف. اذا لقينا مجموعه التعريف، لقينا النهايات. دابا نمشيو نشوفو الداله المشتقه. علاش نشوفو الداله المشتقه؟ حيت بالاشاره ديال الداله المشتقه غادي نلقى التغير ديال الداله اف، يعني لا فارياسيون دو اف، لا مونوتوني دو اف. اذا دابا شنو غادي نمشي نحسب؟ غنمشي نحسب اف بريم دو اكس، لا فونكسيون ديريف. ممكن نمسح هاد البلاصه هادي، درنا هاد ليكزومبل صاوبناه ديجا. ثاني إذا la fonction dérivée f' de x. إذا شنو هي f' de x؟ quel que soit x appartient à d de f يعني r f' de x égale. إذا شنو هي f' de x؟ يعني المشتقة ديال f اللي هي x sur x au carré plus x plus 1 prime égale. شنو غادي نمشيو نديرو هنا؟ عندي U على V بريم، U على V بريم. شنو نطبقو عليها؟ لقينا قاعدة نطبقو عليها هاد القاعدة هادي. إذا U على V بريم سي U بريم مضروبة في V موان U V بريم مقسوم على V أس 2. نطبقو هاد القاعدة. إذا هذا هو U وهذا هو V. U على V دالة على دالة بريم. إذا نطبقو على القاعدة. إذا سي X prime fois x au carré plus x plus 1 moins x fois cette fois la dérivée de ça fois x au carré plus x plus 1 prime. Sur le dénominateur à la puissance 2, c'est x au carré plus x plus 1 au carré. Égal à quoi? هنا ممكن بلا ما نرجع للسطر نبقى نحسب البريم ديال كل وحده، سور بلاصه نحسب لي بريم، نحسب لي ديريفيف ديال اللي عندي، هاد لي بريم اللي عندي. اذا اكس بريم، شنو هي اكس بريم؟ هي واحد. الاشتقاق ديال اكس هو واحد، الاشتقاق ديال 5 اكس هو 5، الاشتقاق ديال 3 اكس هو 3، الاشتقاق ديال ناقص 4 اكس هو ناقص 4. الاشتقاق ديال 1 اكس، هاد اكس راه هي 1 اكس، الاشتقاق ديال 1 اكس هي 1. اذا 1 مضروب اكس أس 2 زائد اكس زائد 1 اكس على بيسونس 2 بلس اكس
plus 1 moins x fois la dérivée de x absence 2 plus x plus 1. نديرو terme par terme. x absence 2 la dérivée ديالها الأس كينزل إذا 2 غتنزل والأس كيتراجع بواحد يعني جوج مضروبة في x أس واحد حيت جوج نقص منها واحد هي واحد إذا هي جوج x سي 2x بلس x الاشتقاق ديال بلس x سي 1 تحط بها سي بلس 1 والاشتقاق ديال واحد كونستونت الاشتقاق اون كونستونت هو 0 إذا اشتقينا تاع نبارطير مقسوم على x أس 2 زائد x زائد واحد على بويسونس 2 ايكال شنو نمشي ندير هنا نمشي نشرب واحد في هذه إذا هي x au carré plus x plus 1 وتما نشرب كذلك moins x fois 2x moins x fois 2x c'est moins 2x au carré moins x fois 1 c'est moins x sur x au carré plus x plus 1 le tout au carré égal. إذا x au carré مع moins 2x au carré c'est moins x au carré x مع moins x مشات إذا بقى لنا plus 1 sur x au carré plus x plus 1 au carré. ندير إعادة الترتيب نبدا بليفي بوزيتيف الحدا بوزيتيف c'est 1 moins x au carré c'est 1 moins x au carré sur x au carré plus x plus 1 le tout au carré. Voilà. C'est f prime de x. Voilà, c'est f prime de x. إذا دابا يلاه نمشي نحسب لنا f prime de x. شنو خاصني نمشي ندير؟ نحسب لنا f prime de x خاصني نمشي ندرس الإشارة ديالها. وقتاش إلي بوزيتيف وقتاش إلي نيجاتيف. هنا شنو غادي نمشي ندير؟ كنشوف f prime de x. شنو قلت لكم المرة اللي فاتت؟ في لا فيديو اللي فاتت. قلت لكم كتشوف f prime de x شنو هي الحاجة اللي هي موجبة. f prime de x كتكتب على شكل بسط على مقام. إذا شنو هي الإشارة ديال f prime de x؟ شوف المقام كي داير. المقام كيفاش داير المقام؟ x أس 2 زائد x زائد 1 الكل أس 2 بوزيتيف حيت كاينه أس 2 كلشي أس 2 حنا كنعرفوا في الرياضيات شي حاجة أس 2 إلى توجور بوزيتيف. إذا شكون نقدروا نحيدوا هذاك اللي حاجة بوزيتيف صافي ما نهتموش بها. إذا المقام هو بوزيتيف شكون اللي باقي لنا؟ باقي لنا البسط 1 ناقص x أس 2 هذا ما يمكنليش نحكم على الإشارة ديالو. عندك تقول لي هنا x أس 2 بوزيتيف صافي بوزيتيف 1 ناقص نشوفوه لا معنى هذه خاص كلشي يكون أس 2 كلشي أس 2 هذاك أس 2 خاصو يكون على الجميع. هنا x أس 2 زائد x زائد 1 الكل أس 2 هذا أس 2 على الجميع وبالتالي هذا كله كيداير بوزيتيف. البسط ما يمكنليش نحكم على الإشارة ديالو. إذا بما أن هذا بوزيتيف ألوغ إشارة f prime de x تتعلق بإشارة من؟ تتعلق بإشارة 1 ناقص x أس 2. إلا مشيتي درستي الإشارة ديال 1 ناقص x أس 2 راك بحال كتدرس الإشارة ديال f prime de x اللي أنت باغي اللي أنت بغيتي تدرس الإشارة ديالها. إذا شنو غادي نقولو puisque x أس 2 زائد x زائد 1 على puissance 2 أكبر من الصفر quel que soit x appartient à R اللي R علاش درت R حيت هي مجموعة التعريف quel que soit x appartient à R alors شنو نقولو le signe de f prime de x dépend du signe de qui? De le numérateur اللي هو 1 moins x au carré يتعلق بإشارة 1 ناقص x أس 2 اللي كاينة في البسط. يعني إلا مشيت درست الإشارة ديال 1 ناقص x أس 2 راه بحال كنمشي كندرس الإشارة ديال f prime de x بحال. دابا غادي انديريكتومون بطريقة غير مباشرة كنمشي ندرس الإشارة ديال 1 ناقص x أس 2 راه هي الإشارة ديال f prime de x. يلا باش ندرسو الإشارة ديال واحد الحاجة شنو كنمشيو كنديرو؟ كنحلوها كمعادلة. باش ندرسو أي إشارة ديال شي صيغة كنحلوها كمعادلة. نرجع للسطر ونحلها كمعادلة. 1 ناقص x أس 2 كتساوي 0. نخلي ناقص x أس 2 هنا نخليها بالإشارة ديالها. حاجة كنخليها بالإشارة ديالها.
واحد نجيبها للجهه الاخرى هي ناقص واحد، نضرب في ناقص واحد، يعني اكس اس 2 كتساوي واحد. باش نحيد اس 2 ندخل غاسين، يعني اكس كتساوي غاسين واحد و اكس كتساوي ناقص غاسين واحد، يعني اكس كتساوي واحد و اكس كتساوي ناقص واحد. انا حليتها بهذه الطريقه هذه. كاين اللي غادي يحلها بمعادله من الدرجه الثانيه، واحد ناقص اكس اس 2 راه معادله من الدرجه الثانيه. هي اكس اس 2 واحد ناقص اكس اس 2 معادله من الدرجه الثانيه. الا كتبتيها مقاده ناقص اكس اس 2 زائد واحد. العدد ا اللي مضروب في اكس اس 2 هو ناقص واحد، ناقص واحد، ناقص واحد. العدد بي هو شحال؟ بي هو زيرو. هذيك واحد ناقص اكس اس 2 بحال عندك ناقص اكس اس 2 زائد زيرو اكس زائد واحد. هذه راه هي هذه. شحال هو العدد ا؟ ا هو ناقص واحد. شحال هو العدد بي؟ هو زيرو. شحال هو العدد سي؟ هو واحد. كاين اللي غادي يدير معادله من الدرجه الثانيه ويحسب دلتا بي اس 2 ناقص 4 ا سي، وغادي يلقى اكس 1 ويلقى اكس 2، ولكن شكون ما اكس 1 و اكس 2 اللي غادي يلقى هما واحد وناقص واحد بنفس الطريقه. غير الطريقه ديال دلتا كبيره شي شويه، طويله شي شويه، طويله. اوكي، اللهم كنديرو بحال هكا، نمسحو شي شويه اشاك فوا ناخدو دي نوت باش نمسح. اذا هنا لقيت الحلول، وبالتالي ممكن ندير لا طاب دو سين. شنو هو لا طاب دو سين؟ انسي لا طاب دو سين ديال واحد ناقص اكس اس 2. هنا واحد ناقص اكس اس 2 سواء نكتب اكس مجموعة التعريف موان انفيني بلس لانفيني. هنا سواء نكتب اف بريم دو اكس سواء ندير واحد ناقص اكس اس 2. علاش؟ حيت ديجا كتبت جملة. شنو هي الجملة هادي؟ إشارة اف بريم دو اكس راه هي واحد ناقص اكس اس 2. إشارة واحد ناقص اكس اس 2 بحال عندهم نفس الإشارة هما أصلا. صافي متفقين؟ نفس الإشارة، واحد ناقص اكس اس 2 و اف بريم دو اكس عندهم نفس الإشارة. متفقين؟ إذا غنمشي ندير هنا اف بريم دو اكس، حيت أنا عندي الغرض اف بريم دو اكس اللي تكون فيغوري في لا طاب دو فارياسيون ولا لا طاب دو سين ديال اف بريم دو اكس. هنا كندير الحلول اللي لقيت موان زان 1، وهذا اش كيمثل؟ هاد واحد ناقص اكس اس 2 كيمثل البسط. البسط في الصيغه ديال اف بريم دو اكس ماذا يمثل؟ كيمثل البسط. الا كان البسط كيساوي زيرو، هذا شحال كتساوي؟ الكسر كامل شحال كيساوي؟ حتى هو كيساوي زيرو. الا كان عندي واحد الكسر فيه بسط ومقام، الا كان البسط كيساوي زيرو فان الكسر باكمله كيساوي زيرو. يعني الا كانت واحد ناقص اكس اس 2 كتساوي زيرو من اجل اكس كتساوي واحد و اكس كتساوي ناقص واحد، فان اف بريم دو اكس شحال كتساوي؟ كتساوي زيرو. غنديرها. إذا ناقص واحد واحد هما عبارة عن حلول ديال اف بريم دو اكس. إذا نمسحو هاد الشيء. إذا عبارة عن حلول. إذا هنا شنو عندي؟ إذا اش كيكون عندي هنا؟ وسط الحلين، حيت هادي حدودي من الدرجة الثانية. هنا اف بريم دو اكس وفي نفس الوقت راه هي واحد ناقص اكس اس 2. بحال هكا هاد الشيء اللي غادي ندير هنا راه هو الإشارة ديال من؟ الإشارة ديال واحد ناقص اكس اس 2. يعني عكس إشارة أ في الوسط. شنو هي إشارة أ؟ كما قلنا قبيلة هي ناقص واحد بوزيتيف نيجاتيف، عكس إشارته هي بوزيتيف. وهنا إشارة أ إشارة أ، إذا نيجاتيف نيجاتيف. إذا بويسكو لقيت اف بريم دو إكس ممكن نستنتج، كندير خانة كبيرة شي شوية، نستنتج اف دو إكس. اف دو إكس كيفاش دايرة؟ إلا كانت نيجاتيف على هذا المجال إذا غادي تكون عندي ديكرواسون، إلا كانت بوزيتيف راه تكون عندي كرواسون. إلا كانت نيجاتيف على هذا المجال كذلك راه اف غادي تكون ديكرواسون. يعني كنلقى الرتابة ديال اف on trouve la monotonie de la fonction f à travers quoi? À travers le signe de la dérivée, de la fonction dérivée f' de x. Si f' de x elle est négative sur un intervalle, alors f elle est décroissante. Ou la quinte positive sur un autre intervalle, alors elle est croissante. Et ainsi de suite. F elle est décroissante sur l'intervalle moins l'infini 1, moins 1, et aussi sur l'intervalle 1 plus l'infini. Jugeons décroissante. Ou elle est croissante sur l'intervalle moins 1, 1. Ok?
اذا غنمشيو نكملوا لا طاب دو فارياسيون في موان انفيني، يعني كنكتبوا لا ليميت دو اف في موان انفيني. شحال لقيناها؟ لقينا قبيله 0 موان، هي اللي مسحت قبيله. اذا هنا لقيت 0 وممكن ندير 0 موان. بالنسبه لا ليميت بلس لانفيني سي 0 بلس 0، ممكن ندير 0. من الاحسن تكتب بالدقه. وهذا شنو غادي نمشي ندير؟ اف ديال ناقص واحد نكتبها هنا، و اف ديال واحد نكتبها هنا. اذا اف ديال ناقص واحد، شحال هي اف ديال ناقص واحد؟ نمشي نعوض في اف ديال ناقص واحد على ناقص واحد أس 2 ناقص واحد زائد واحد. إذا ناقص واحد أس 2 هي واحد، ناقص واحد زائد واحد مشات، إذا تبقى لي ناقص واحد. دابا اف ديال واحد، إذا سي 1 sur 1 à la puissance 2 plus 1 plus 1. C'est 1 sur 3. Voilà, c'est 1 sur 3. D'abord, la table de variation, كامل. Étudier la monotonie. Voilà, c'est la monotonie. ممكن تزيد جملة. أحسن حاجة تكتب جملة. F elle est décroissante sur l'intervalle moins l'infini moins 1. Elle est croissante sur l'intervalle moins 1, 1. Elle est décroissante sur 1 plus l'infini. ممكن تزيدوا هذه الجملة هذه. اوكي؟ ممكن حتى تزيدها. إذا هنا نكملوا لا كيسيون. شنو قال لي في لا كيسيون؟ قال لي puis déterminer les extrémums de f. شكون هما les extrémums؟ Les extrémums c'est moins 1. Moins 1 c'est une valeur minimale sur l'intervalle moins l'infini. 1. واش ممكن نقول c'est une valeur minimale sur moins l'infini plus l'infini كاملة؟ moins 1 هنا عندي وعندي هنا 0. إذا ناقص واحد هي أصغر قيمة. إذا ممكن نقول بأن moins 1 c'est une valeur minimale sur quoi? Sur l'intervalle moins l'infini plus l'infini. Sur d de f كاملة. وهنا كذلك 1 sur 3. 1 sur 3 وعندي 0. إذا 1 sur 3 كبر من 0. C'est bien. إذا 1 sur 3 c'est une valeur maximale sur moins l'infini plus l'infini. Ok. اش كتلاحظ في لي فالور في لي زيكستريموم؟ شوف اف عندها واحد ليكستريموم فين؟ في اكس كتساوي شحال؟ ناقص واحد. وشحال عندي اف بريم في ناقص واحد؟ كتساوي 0. شا ديما هذاك العدد اللي كتقبل فيه اكستريموم الصوره ديالو بالداله اف بريم بالداله المشتقه شحال كتكون كتساوي؟ كتساوي 0. هذه راه تري امبورطون، خاصك دير لا ريمارك دائما صافي وتعقل عليها مزيان. فين كتكون عندي اكستريموم، فين كيكون عندي اكستريموم الصوره ديال هذاك اللي فيه هو اكستريموم، الصوره ديالو بالداله اف بريم شحال كتساوي؟ كتساوي 0 اوبليغاتوار. وعاد في نفس الوقت اف بريم اش كدير؟ كتشونجي لو سين ا غوش اي ا دروات دو هذاك العدد اللي فيه اكستريموم. اذا موان 1 d'après la table de variation, d'après la table de variation de f, شنو نقولوا؟ f admet une valeur minimale, une valeur minimale شحال هي؟ moins 1. Sur quoi? Sur R, كاملة. Sur D de F كاملة. Aussi F admet une valeur maximale liée à 1 sur 3 sur R كاملة. إذا هادو هما les extrémums ديالنا. Valeur minimale valeur maximale. وشحال القيمة ديالهم؟ راه ممكن نقول أكثر f admet une valeur minimale اللي هي moins 1 en quoi? En fin en x égale moins 1. f admet une valeur maximale اللي هي 1 sur 3 en quoi? En x égale 1 sur r كاملة على r كاملة. ديما valeur maximale valeur minimale على أين مجال؟ واش على واحد المجال صغير ولا مجال كبير؟ ولا على أين مجال؟ اوكي كنقول بان واحد التلميذ مثلا هو الكبير في العمر، ولكن كبير في العمر فين؟
واش في القسم ديالو ولا في المؤسسه ولا في المغرب. المغرب ولا المؤسسه ولا القسم راه هو المجال كنقصد. يعني هاد اف عندها هاد لا فالور ماكسيمال 1 sur 3 فين؟ واش على اف كامل على المجال موان انفيني بلس لانفيني كامله ولا على المجال موان 1 بلس لانفيني؟ اين المجال؟ شكون هو المجال؟ فهمتي؟ ديما فالور ماكسيمال فالور مينيمال على شنو؟ على اين مجال؟ اوكي وفين؟ يعني اف ادمي اون فالور مينيمال اللي هي موان 1 اون فين بالضبط؟ اون اكس بالضبط اون اكس ايغال موان 1 و f admet valeur maximale 1 sur 3 en x égale 1. فهمتي؟ ديما valeur maximale فين بالضبط وعلى اين مجال. اذا بون جونس حاولوا تعاودوا التمارين عاودوا التمارين راه في التمارين فين كنستافدوا اكثر. عاودوا التمارين بون جونس.